النهارده هندمج شخصية أم إبراهيم وشخصية بسيط نجم البحر. بعد ما حولت سبونج بوب لسمكة وإليسا لبومة وروبانزل لساندي، طلبت إني أحول أم إبراهيم لنجم البحر، وده أغرب كومنت شفته في حياتي. ممكن في صفاتها هنعملها لابسة جلابية منقوشة وكمان طاقية بحر ملونة فوق الطرحة. أحلام الشخصية دي إنها عايز تفتح مطعم فول وطعامية تحت البحر وتعمل فيه فول سبونجي. أما بالنسبة للمنيو بتاع مطعمها هيكون عبارة عن فول على الطريقة المرجانية أو طعامية بالدهن الحوتي وكمان بيتزا بحرية بالطحينة وعصير خيار البحر بالنعناع. أما بالنسبة لاسمها فقررت إن أسميها نعمة البحر، بما إنه الشخصية دمج ما بين شخصية أم إبراهيم ونجم البحر، فأنا قررت إن أسميها نعمة البحر. وده الشكل النهائي للرسم. وبس كده، باي.